السلام عليكم مشاهدينا الكرام الاعزاء، مرحبا بكم مره اخرى في فيديو جديد مع يوميات امني. ومرحبا بالناس الجداد اللي كيتابوناو عندي، وكذلك شكرا بزاف الناس القدام اللي ديما متبعيني، كنشكرهم بزاف بزاف. وبلا ما نطول عليكم، اليوم غنشارك معكم هاد الديتوكس اللي زوين بزاف بزاف، والطريقه يعني سهله. انا متاكده غادي يعجبكم. بالنسبه لهاد الديتوكس كي كتشوفوا معايا غادي نحتاج خياره، وغادي نحتاج حامضه، وكذلك تفاحه ممكن نستغناو عليها ونعوضوها بالاوراق ديال النعناع. وعندي واحد الطريف تما ديال سكينجبير طري، او طبيعه الحال عندي ماء دافئ. غادي ناخذ الخياره ديالي كي شفتوا معايا، يعني ما كنقشروهاش، كنخليوها بالقشور ديالها. وغادي نقطعها دوائر بهذا الشكل هكا، يعني طريقه سهله وواضحه. وغادي ناخذ كذلك الحامضه ديالي اللي غادي نحيد لها حتى هي دوك الريوس ديالها، ومن بعد غادي نقطعها طريفات، غنقسمها على جوج وغادي نقطعها طريفات. هاد الديتوكس البنات غير يستعملوه، راه زوين بزاف بزاف، منعش الصراحه. وبالنسبه اللي باغا يعني تخفف الوزن ديالها حتى هي، وبطبيعه الحال مع شويه ديال الرياضه، راه زوين بزاف بزاف، وكينقي الجسم من جميع السموم. يعني راه اصلا فاش كتشربيه راه كترتاحي، كتحسي براسك يعني مرتاحه. وغادي ناخذ هاد القرعه ديالي، يعني ممكن تستعملوا اي قرعه عندكم، ولا شي كاس ديال الماء كبير غراف يعني ديروا فيه، هذا ماشي بالضروره تكون هكا. وغادي نحط فيها كيشو معايا الخيار ديالي والحامض، وغنشد هاد السكينجبير، ممكن ديروه طريفات تمايا، انا كنحكو ما كنخليهش. وراكو كي كتعرفوا بان سكينجبير طري راه كيكون شويه حار، يعني راه ضروري بغيتو تستغناو عليه ممكن، ولكن الا كان لكان احسن. وغادي نحكو بهذه الطريقه هكا. بالنسبه للناس اللي باغا يعني تخفف الوزن، ضروري منها الطريف ديال سكين جبير. كيشو معايا انا حكيتو. ودابا غادي ناخذ التفاحه ديالي اللي حتى هي غادي نقطعها طريفات كيشو معايا، يعني الطريقه سهله. يعني ممكن اي واحد يشرب هاد الديتوكس هذا، ماشي بالضروره اللي باغي يخفض اللي قلت لكم من الوزن، يعني ممكن اي واحد ياخدو. راه منعش بزاف بزاف، خصوصا في الصيف، انا كنشربه في الصيف وفي البرد الصراحه. يعني ديما عندي هاد القرعه تندور وكنشرب، يعني مفيد يعني بزاف. وغادي ناخذ الماء الدافئ ديالي، وغادي ندير تقريبا هاد القرعه كتهز لي 2 لتر ديال الماء، يعني كاف. يعني داك الحامض الخيار يعني سكينجبير التفاح كيطلق داك لوغو ديالو في الماء، راه كيجي لذيذ بزاف بزاف. وهذا هو الديتوكس ديالي كي كتشوفوا معايا، راه زوينه البنات، غير جربوه راه غادي يعجبكم. يعني وخصوصا يعني الخيار التفاح راه موجود هاد الوقيته هذه، وكذلك الحامض. نتمنى الى عجبكم الفيديو، ما تنسونيش باللايكات ديالكم والتعليق الزوينه بحالكم. وكنشكر كاع الناس اللي كتابعني، الناس القدام وكذلك مرحبا بالناس الجداد. وشكرا بزاف بزاف على المتابعه، ونتمنى نلقاكم في فيديو اخر ان شاء الله، يا ربي بخير وعلى خير. وما تنسونيش يعني في تفعيل الجرس باش ديما يوصلكم الجديد. وكنشكركم بزاف مرة أخرى، ونتمنى نلقاكم في فيديو آخر مرة أخرى. السلام عليكم.